نيسم كينج ليس الوحيد لكنه الأفضل. كده بحياتي يا عين ما شفت زيه كتاب. الله الفرح فيه مش قطرين والباقي كله عذاب. كده بحياتي يا عين يا عين ما شفت زيه كتاب. الفرح فيه سطرين والباقي كله عذاب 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 عذاب. ابن الجولان ما بيركع، والله ما بيركع. ابن سوريا ما بيركع، والله ما بيركع. قولوا لكل العالم سوريا بدها ترجع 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 ترجع. قولوا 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 معي، يلا صوت واحد صوت واحد مع بعض مع بعض. ابن الجولان ما بيركع، والله ما بيركع. ابن سوريا ما بيركع، والله ما بيركع. قولوا لكل العالم الشام بدها ترجع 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 ترجع. سوا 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 وشلبي. يا جماعة الله يعين، منحيي كل الموجودين. يا جماعة الله يعين، منحيي كل الموجودين. تحية من الجولان لأطهر أرض فلسطين، فلسطين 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 فلسطين. يا جماعة الله يعين، بحيي كل الموجودين. يا جماعة الله يعين، منحيي كل الموجودين. تحية من سوريا لأطهر أرض فلسطين، فلسطين فلسطين. يلا نيسم كينج ليس الوحيد لكنه الأفضل.